مرحبا واهلا وسهلا فيكن صبايا، بتمنى تكونوا بألف خير يا رب. هيدا الفيديو خصصته للشعر، رح أعلمكن كيف عملت هيدا اللوك. هيدا اللوك كتير مناسب إذا رايحة حفلة أو إذا رايحة سهرة. هيدا شعري بعد ما عملت له بلو دراي بالبيت. البلو دراي شوي انتزع مثل ما انتو شايفين. هيدا اللوك رح يضاين معي ليوم واحد بس، بعدين لازم حمم شعري. أول شي أخدت هيدا البوند، جايبته أنا من كليرز، وفي هيك كبسات صغيرة مثل ما انتو شايفين، عددها 8. أول شي تأكدت إنه شعري أنا ممشط. أخدت خصلة من قدام وراح أعمل فرق، بس الفرق هيدا ما بيكون مبين لحتى أحط البوند. وأنا بفضل إني أنا أحط البوند بالأول، أتأكد إنه هو مرتب من فوق شعري، بعدين بلش أعمل خصل من تحت كيرلز بالكيرلر. من بعد ما حطيت البوند بهيدا الشكل رح أرجع أخد خصل قريبة. الخصل هيدي تكون من الكبسات تبعون البوند، مش ضروري يكون بيرفكت الشعر مقسوم وانتي عم تاخدي الخصل، لأنه انتي حتبرميهم شوي، والهدف من هاي البرمة انه انتي تحصلي على فوليوم شوي. إذا بدك تعملي نفس طريقتي فيكي تعملي، وإذا ما بدك تعملي فوليوم فيكي يعني تاخديهم للشعرات بس ما حيكونوا كتير حلوين. إذا عملتي فوليوم هيك برمتيهم رح يطلعوا أهضم. اتبعت نفس الأسلوب برفع الخصل لكل الكبسات اللي بالبوند، هن عددهم 8. وكمان الستايل حلو إذا تركتي شعرك ليس، بس أنا حبيت أعمل شوي حركة، لأنه ليس عادي ممكن تعمليه كل يوم. أنا قسمت هلأ شعري نصين وأخدت الكيرلر. رح أحطلكن اسم الكيرلر تحت بالديسكريبشن بوكس. أخدت من تحت خصل عريضة، لأنه من تحت ما بدي إياه يصير كتير كيرلي شعري. أخدت الخصل بهيدا الشكل، لفيتهم على الكيرلر حد بعض، يعني مش فوق بعض، وعديت 10 ثواني لكل خصلة، بعد 10 ثواني وبتركها. بمسك الكيرلر بطريقة عمودية بهيدا الشكل. ماكسيموم درجة الحرارة اللي فيني اطلع فيها بهيدا الكيرلر هي 180، وهيدي الدرجة اللي ماكسيموم فيكي تطلعي فيها لتستعملي اي كيرلر او اي ستريتنر للشعر. ما تستعملي اي حرارة اكتر من هيك لانه بيحرق شعرك. هيدي نوت انتبهي لها. وما تتركي الكيرلر او الستريتنر يمرق على الشعر اكتر من 10 ثواني كمان لحتى ما يحترق. انا بفضل الكيرلر اللي ما له حديدة، اللي بتفتح وتسكر، لانه هيداك دايما بحرق حالي فيه بس اعمل كل مرة بعمل فيه. هيدا الكيرلر بحسه كتير ايزي، يعني سهل انه انتي تستعمليه. وما تنسي مثل ما قلتلك، المهم انه انتي تمسكي الكيرلر بطريقة عمودية لحتى تنزل الخصلة هيك معمولة لتحت. بلشت هلأ اخد خصل صغيرة، كل ما عم بطلع لفوق طلوع عم بصغر بالخصل لانه بدي الكيرلز يبينوا اكتر من فوق. عم بعمل بهيدا الشكل. بس اعمل شعري بالكيرلر ما بيضاين معي اكتر من يوم. انا بفضل انه انا اول يومين يكون شعري معمول له بلو دراي، يعني سشوار عادي. تالت يوم بعمل بالكيرلر، بضاين يوم واحد بهيدا الشكل، وبعدين بغسل شعري. مثل ما قلت لكم انا بحب هيدا الفوليوم، عم حاول طلع شوي خصل من برا. هاي الغنية كتير بحبها، إذا بدكم تعرفوا اسمها اكتبولي تحت بالكومنتس. هلأ مثل ما قلت لكم عم باخد خصل رفيعة من فوق بهيدا الشكل، وعم بمسك الكيرلر بطريقة أفقية باتجاه المحل اللي أنا رح نزل فيه الخصلة مثل ما أنتم شايفين. أنا هيك خلصت، وهيدا اللوك النهائي. طبعا آخر شي بحط سبراي، بس ما بكتر لأنه أنا ما بحب السبراي. وهيدا الفاينل لوك. اعملوا شير لأي صبية حابة تعمل شعراتها بالبيت، واعملوا لايك إذا عجبكم هيدا الفيديو. بتمنى انه انتوا تشتركوا بالقناة، انا بحبكم كتير. انتبهوا على حالكم، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.